حبيت نبداو نحكيو بال actualité قبل ما ندخلوا اكثر شوية في عمق التاريخ. حكينا على كل يوم ماتش مازال وفاه كيف كيف. اليوم تقريبا الاسبوع هذا شد الانتباه وال3 ايام هذم ايقاف البرنامج نتاعكم الاثنين الرياضي، ديما سبور، سبور تونسنا، كيف نسميه؟ هو كان الاثنين الرياضي وبعد تبدل ديما سبور. المره الثانية قرار مفاجئ من الهيكا، قرار فاجأنا الناس الكل. كنا نستناو في réaction، ما كناش نستناو في قرار من النوع هذايا. ولو القرار بصراحة انا ولد البرنامج وموجود فيه وما تعودتش، بعمري ما تكلمت في الهيكا، اول مرة ربما باش نتكلم. الهيكا دورها تعديلي. القرار الاولاني اللي خذيته وقت اللي المناوشه، ما نقولش مناوشه، هو حوار، لكن الحوار كان طاح فيه برشا ال niveau. مش ال niveau، ربما خاطر العلاقة اللي تربط السحبي بمكرم اللقام علاقة وتيده. اي برشا قالوا تحس القاعدة معناها كانت في قهوة مش بلادو تلفزيون. اسمعني، مش اسمعني، يقول لك هذه راهو روها في التلفز تاع العالم الكل تصير parfois وين. نعم، انا راني ضد باش ال niveau يهبط وما نبررش هذا، لكن ما سمعناش خروج على النص، ما سمعناش مثلا اعتداء على الاخلاق. انا بدي ما نسمحش به وضده على طول. اي توصل مع عبد يفرق في الطاجين تقعد تتبعه في حياته الكل. اي لا، اسمعني، bon اسمعني، انا حاب نسال سؤال tout d'abord. est-ce que تفرق في الطاجين كلمة عيب tout d'abord؟ هاني قلت لك شنو معناتها. لا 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 لا، خلينا ناخذوها، خلينا ناخذوها. كلمة معناتها كانك مسيته في كرامته، معناها يمشي للعباسات يفرق في الطاجين. انا شو، لا لا، اسمعني، انا tout d'abord بعد ما صار هذيك وخرج مكرم اللقام اتصلت به بالحين وطلبت منه est-ce que مكرم، قال لي لا، راي حكاية صارت وتعديت على روحها. هذه ساعة ولا ساعة ونص بعد ما وفات الحصه. وحتى ما قلت لي جاء العقاب نتاع الهيكا، مكرم اللقام كتب رسمي للهيكا وصرح وقال راهو ما حسيت بحتى اهانه، راهو كان حوار سخون شويه، ربما انا تغششت من نوعية من السؤال اللي وقع سؤاله، اما ما عندي حتى شيء. كان وضح معناتها كتابه للهيكا وفي التصريح قام به في الاذاعة وبعث معناتها تكلم في تونسنا، يعني موضوع. الكلام اللي قاله الصاحبي بعد في تصريحاته في IFM وحتى في الديوان كيف كيف نتاع نحرق روحي ونطلع للشعانبي، كيفاش شفتوا؟ برشا اعتبروها كاني تهيج شوية ولا حاجة من النوع هذا. والله لا، انا والله اتصل بي الصاحبي وانا ما كنتش على علم بالقرار وكان في حاله صعيبة برشا، وقال لي انا راني وقفت كل شيء وما عادش تسمع صوتي، ولقيته في حاله هستيريه كبيرة وعلق التليفون وما عادش نجم تحصل عليه، واتصلت بالناس اخرين اللي هما معاه en contact، ووقتها بلغني القرار. قالوا لي وقتها شو اشو اشو كنا نغلطوا. وانا اخي بحاجة اللي نلوم عليها، وصارت لي مرة incident كبير. نعرف الصحافي يخدم على روحي والصحافي يحب ياخذ السبق، لكن يلزمنا نعرفوا فما ناس ما تعرفش تتعامل مع الميكرو، فما ناس ما تعرفش تتعامل مع الكاميرا. وقت اللي يبدا سخون ماذا بيك il vaut mieux l'éviter، خاطر ينجم حتى يقول كلمة خارجه عن النطاق، حتى مش يعمل déclaration اشو يقول كلام صحيح اللي قاله الصحبي وتراجع ووضحه من بعد وقال انا ما كنتش في حالتي الطبيعية واعتذر وقدم اعتذاره، ولو هذا انا مانيش مبرر فيه، اما راهو الصحبي هذاك مورد رزقه الوحيد. حس في روحه وكانه تقطع رزقه، عاش حاله هو. اما سي صالح، الاعلام ماهوش، ما ناخذوش بلغه مورد رزق، تقريبا الاعلام هو رسالة وقاعدين نوجهوا في راي عام ونبنيو في راي عام، معناها ماهوش معناتها بمنطق الرزق. ما اسمعني، وقت اللي تحس روحك انت مستهدف، خاطر القرار الاولاني كما قلت لك انا برايي انا وراي يخصني انا قرار غلط تماما، تنجم لفت انتباه à la rigueur c'est le maximum، خاطر ما تعديناش على خاطر انا ديما نقول، شو نقول لهم؟ يا وليدي راكم تدخلوا لديار التوانسة الكل بدون استئذان، وانتم راهو في ال direct، وردوا بالنا على رواحنا وعلى كلامنا واش نقولوا، وما نمسوش وما نجرحوش وما لا تعدينا على الاخلاق، لا مسوا اخلاق لا لا. معناتها صحيح انا معاك، ربما مستوى الحوار طاح شويه، ما انا معاك نشاطرك الراي. انا تاخذ قرار بايقاف نهائي للبرنامج، mais c'est pas possible، معناتها on dirait مستهدف. وزيد يهبط القرار الثاني، حس بروحه وكانه السيد هذايا يحبوا يفسخوه carrément من المشهد الاعلامي، خلاه ربما ياخذ des réactions à chaud. اللي هو من بعد تراجع فيهم وقال وضح، عمل قرار، عمل déclaration عند اخرى وين وضح، قال انا كنت تحت تاثير القرار وكنت à chaud وما نتمناش. البارح هو كان خطابه عقلاني اكثر مع زملائنا في الديوان فهم. شو انا مش نحلك parenthèse. صارت لي مشكلة عام ضد الترجي، نلعبوا ديربي في يوسف الزواوي، راني في النادي الافريقي. باش نجيوها بعد. باش نجيوها بعد. هذه نقطة اللي الكلوبستية لتوا ما فهموهاش. اي، باش نجيوها بعد. وانا عشتها، الوحيد اللي كنت متواجد كمسؤول في ال vestiaire. تحب تحكي فيها تو؟ ما يسالش، مش خاطر هي نحب نربط مع باش نعطيك شنو اللي فيه نتاع déclaration à chaud. فوزي يوسف الزواوي فما وفاء الوقت première mi-temps وجات coup franc خاطر l'Espérance خرجت الكره ولا احنا خرجت الكره. انا ويوسف الزواوي طلبنا من السلامي باش يخرج الكره يرجعها للترجي، ما صارش. هذاك الزقو لعب الكره، خذاها السليتي وشعره ولا تسجل بها هدف. جمهور الترجي تخاشش كيفاش ما on n'a pas respecté le fair-play. كي دخلنا عملنا، يوسف الزواوي عمل remarque للسلامي، قال له لا، راهو زقو الله يرحمه الاسعد الورتاني هو اللي شاطها. قال له انت من وقتاش تشوت ال corner؟ قال له انا نشوط، قال له كان تعطيها لي نعاود نشوط هكاك. تغسس يوسف الزواوي، كي تغسس قال لهم انا ما عادش، وخرج من ال vestiaire. كي خرج يلقى تلفزه قدامه، مد له ميكرو، قال له انا ما عادش نجم نراني جمعية ماهيش disciplinée. كلمة كبيره. وقتها ما عادش هو بيدو، وحبيت وخذينا وقتنا وحكينا. وقلت شنو صار في ال vestiaire وقتها؟ اللي صار ما صارش. صار برشا حاجات. لا لا لا، ما صارش. tension طلعت برشا بين سليتي الورتاني. لا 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 لا، اسمع. هذا كان ضيفي محمد سليتي واكدوا. لا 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 لا، وانا موجود. تقول لي لا؟ لا، مش نقول لك. رغم اللي هو اعترف، قال نحن غالطين. لا، اسمع، اسمع. محمد سليتي بعد. محمد السليتي tout d'abord لعبوا له الكره، لعب الكره. قال ما في باليش. ما في بالوش. كنت طايح وما السليتي الزقو هو اللي لعب الكره في عوض السلامي، والسلامي هو اللي chargé، هو المكلف في باللي balles arrêtées باش يضربهم هو، يشوطهم هو. دار يوسف الزواوي الزقو، قال له شكون قال لك شوطها؟ قال له نشوطها، نعاود نشوطها هكا. تغسس سي يوسف الزواوي وحل ال vestiaire وخرج. كي خرج عمل déclaration à chaud، قال ما نجمش نخدم في فريق ناقص discipline، وخرجت كلمة خايبه، وزيد خسرنا المباراه، خذيت صدى اخر. ويوسف الزواوي رغم اللي قربنا وحبيناه يكمل لانه قاعد يقوم بعمل، قال لي ما عادش نجم، قلت كلمه، خرجت كلمة صعيبه، قلت، قال لي ما عادش نجم راني المجموعه، قلت فيهم groupe مش discipliné، و effectivement وشد صحيح وما رجعش. donc هنا السبب فيه هو ال déclaration à chaud، وهذا علاش حليت parenthèse. انا كيفاش تقيم مستوى الحصة ككل بغض النظر على اللقطة الاخيره؟ يقولوا حتى برشا المستوى فيها متدني، صاروا برشا حاجات، مثلا عركات، كلاشات، حتى كلام تقال وصل، حتى كلام زايد طلع في ال direct. اجي نقول لك، كل حلقه، كل حصة عندها خصوصية نتاعها. كل حصة تلقى فيها les défauts، تلقى فيها الحاجات الباهيين الايجابيين. فماش عمل سلبي 100% وعمل ايجابي 100%. تلقى السلبي والايجابي، تلقى ساعات الايجابي يغلب السلبي، ساعات السلبي يغلب الايجابي. تلقى، وانت تبارك الله عليك، مانيش انا باش نقول لك، ساعات فما ناس ت provoquer ال buzz وت provoquer الحدث، ت provoquer معناتها هذا الكل موجود. صحيح نتناولوا في قضايا سخونه، في قضايا ربما ما يتناولوهاش ناس اخرين. كل واحد كيفاش يتناولها، فما شكون يتناولها بحماس، فما شكون يتبنى القضية بتاعه، فما شكون يعبر avec neutralité، يبدا neutre، ياخذ الموضوع، معناتها الاراء مختلفه. التشكيلة كيفاش تكونت؟ والله les chroniqueurs. والله يجي يقول لك انا نحكي على على روحك كمثال. على روح، انا مشيت ضيف برشا مرات مع صاحبي في ام تونيزيا، في زيتونه، في مشيت برشا نلحق الحوار، مشيت لبرشا يستدعوني، مشيت بحذا صاحبي امنت، مشيت معاه وهو معايا chroniqueur، ومشيت معاه وهو معد ومقدم. donc حتى النهار جات فرصه، قال لي ايش قولك تقعد معنا في الحصه؟ fixe. Fixe معنا. Bon، j'ai pas hésité، قلت له bon، مادام جيت معاك نجربوا ونشوفوا، وانطلقت ما غير لا بخاطر برشا ناس ما يقولوا توا خاطر تختلف. احنا tout d'abord مجموعة تلمنا حاجة مهمة برشا، الاغلبية بتاعنا رانا nous sommes des bénévoles. بلا فلوس؟ Bien sûr. بالحق؟ Bien sûr. وعلاش؟ غرام ولا شنو؟ غرام. انا واحد من الناس حتى كان يقترحوا علي نقول لا. علاش؟ انا نعمل في كيف. وحتى حد نهار ما جا فرض علينا رايه. يقال انت في البلاتو خاطر جبت sponsor ولا حاجة هكا؟ لا لا لا، اسمعني، sponsor نتعاونوا، انا واحد من الناس وقت نجم نعاون في حاجة نعاون في حاجه، je ne vois pas d'inconvénient. انا c'est une famille à qui j'appartiens، واذا كان انا متواجد في عائلة ونجم نعاون على ذيك نعاونها، ما عندي حتى شروط وماهيش مزيه. si je peux le faire، je le ferai avec plaisir. تبقى الصحيح كون وجودي غاديك وجود مكرم اللقام، احنا جايين، مكرم اللقام se déplace من سوسة chaque semaine، معناتها يروح يخرج من البلاتو نص الليل غير ربع، يوصل مثلا. مجانا. مجانا، معناتها نعملوا فيه كيف، وحتى حد راهو في نهار جاء قال راهو نحبوا نحكيو وقولها، مستحيل وما ينجموش يقولوها. et c'est pour cette raison الواحد يحس في روحه يعمل في كيف، كما كنت نعمل في كيف وانا نسير، نعمل في كيف، نعطي راي. اللي يتقال ايضا موظف في البرنامج من قبل مثلا الشاب اللي ضرب الجامعه. يجي يقول لك كل واحد كي راه يحكم ايش يحب، ونحترم اراء الناس الكل. الشابه، نعرفوا الناس الكل وضعية الشابة وقضية الشابة وعشناها الناس الكل. اكبر بلاتو تناول وكان مدافع شرس، هذا je le reconnais، هو على الشابه، هو برنامج الاثنين الرياضي. رئيس الشابة واهل الشابة ما يحضروا كان في برنامج الاثنين الرياضي، وكانه ولا الشابه، il faut le dire، مانيش توا مش نقول العام، الشابة الحقيقة ظلمت. القرارات نتاعها اللي كانت صدرت ضدها قرارات جايره، كنت نجم كنت نقبل قرارات اخرين، معاقبة رئيس مثلا الجمعيه، معاقبة الكاتب العام، ما تعاقبش الجمعيه، ما تعاقبش جهة كامله. ما تجيش الجمعية خدمت pendant des années باش وصلت للمستوى ذاك، تجي انت كما قال بجرة قلم تنحيها، مش معقول. bien sûr. يقال هيئة ال club الحالية مقاطعه البرنامج. لحد علمي انا نتواصل مع يكلموني نكلمهم، ما نعرفش. هو ما غاضبين عليكم، bon على خاصة مقدم البرنامج من الحوار اللي صار مع عبد السلام اليونسي في الصيف. لا، اذا كان هما، اجي نقول لك، اذا كان هو مقاطعين البرنامج ولا متغشين من هذا، انا نولي نقول لا، راكم، نقول لهم راكم غالطين. علاش؟ على خاطر كل انسان عنده الحق باش يتعبر. غدوه انا كنت في ال club وكنت نقرا في النهار اللي مش نخرج من ال club باش نولي مواطن عادي محب عادي. انتم اليوم تسيروا، غدوه راكم مش توليوا محبين عاديين. ماذا بكم يحترموكم، يعاملوكم بنفس المعاملة وانتم في المسؤوليه. عبد السلام اليونسي كان رئيس النادي الافريقي، انا كنت ما نشاطروش الراي في برشا حاجات، وجاء معايا البلاتو وكانت ما بيني وبينه مشاده كلاميه، اي معناتها، وكنت ناخذ موقف منه، لكن موقف في النطاق الرياضي، الشخصي لا. صار تبييض ليه في الحلقة الماضيه، خاصة بالهاشتاج اللي ترفعت، كيف كيف برشا حبيت ال club تغششوا شوي. لا، اجي نقول لك حاجه، اللي تغشش على وعنده موقف نحترم موقفه. فما ناس التوا في مخاخها التوا وما تنجمش تبدلها، اللي عبد السلام اليونسي غلط برشا في حق النادي الافريقي. هذه بالتاكيد عبد السلام اليونسي قام برشا اغلاط، قام بالعديد الاغلاط في الاختيارات، في القرارات، في ماذا. فما قضايا مرفوعة حتى ضده. فما قضايا، تبقى اللي ما نقبلوش انا بتاتا، مهما تكون الوضعيه، مهما يكون الخطا، كوني ندخل في حياتك الشخصيه، كوني نمسلك عائلتك، كوني نمسلك حريتك، هذوما ما نلعبش بهم، خاطر تمسيت وتسبيت. حضرتك ايش معناها السجن معناها؟ اي. السجن، السجن ما عادش ما نقولوش عمل ولا ما عملش، لكن اللي عمل، فما برشا يقول لك مثلا كل شيء نقبلوه كان السجن ما نقبلوش. لا يا خويا، يعني مادام عبد عمل، ما نحكي على اليونسي، نحكي بصفة عامة. اذا كان عبد عمل يخلص، يدخل السجن، هكا ولا؟ معك، نشاطرك الراي. تبقى عبد السلام اليونسي تصرف وهو كرئيس النادي الافريقي، مشاكله صارت وهو كرئيس النادي الافريقي، خذا فلوس ما نعرفش عملوا بها، قالوا ما حاسبناش، هذيك ما عنديش عليها علم وما نجمش نحكم عليها وما نجمش يكون عندي حكم قاطع. تبقى انا مادام رئيس النادي الافريقي، احنا عندنا مثلا قبل يقول لك راجل امنا هو ابونا. رئيس النادي الافريقي نحترمه كرئيس النادي الافريقي tout d'abord. تبقى غلطت من بعد، وهو غلط في حق نفسه وغلط في حق عائلته وغلط في حق في ولاده، خاطر انا في بلاصته هو ما ناخذش ال risque ولو ب1%. احنا باش نعطيك exemple، وتو راني قاعد كل مرة ونجيني فرصة نقوله، علاش قبل 2010، تبارك الله عليك انت عشت الفترة قبل 2010 وتحت، عمرك سمعت بفريق تونسي وحيد من اي درجه كانت صارت له اشكالية في الفيفا ولا في الجامعة ولا تخطى؟ مستحيل. علاش؟ خاطر كانت فما ضوابط نمشيو بها. تو تسيبت، تو كل واحد يقول لك انا نجم نشد رئيس، وكل واحد يقول لك ويجي ويحط الشيكات. يا ولدي خموا، يا ولدي اعرفوا روحكم على شنو قادمين. ما عندكش فلوس ما تصرفش. نستسمحك صالح، عندي برشا مواضيع نحكي فيهم معاك.